اليوم جيت للحسينيه لان سمعت فاضل ابو العطور مسوي عروض بمناسبة راس السنة ما تتفوت. الله يساعدك فاضل حبيبي. الغالي. رايد العطر رايح وجاي يسالنا هذا شنو. دلل كأنك على عطر، اصير لك عطر اذا ماكو عطر. لا هي تعجبك؟ وين هاي؟ دلل. هسه ايش راح تخلي لي بيها؟ انت اللي يعجبك ان شاء الله. اعطيك خبطه، تريد اعطيك عطر هذا. الواحد من اخلخو. اخلخو، هذا السوفان مال اخلخو. شنو هاي فاضل؟ شيء. وهنا حبيت اسال فاضل سؤال، ليش اغلب العطور ما بيهم ثباتيه وشنو ينصحني؟ حسب الجو، هسه الجو مثلا اذا بارد يظل العطر فيه ثباتيه، واذا الجو حار تعرف واحد يعرق ويتحرك وخلاص تروح الثباتيه. هو اذا تخلي مثلا من يمه 4 مرات باليوم، 3 مرات باليوم تظل بيه ثباتيه ويظل بجسمك. هذا السوفاج بيه 3 شركات، انجليزي بفرنسي وبسويسري. هسه هذا اللي عندي انا سويسري. ايدك والله فشي طيب. وبالنسبة للعروض اللي مسوين فاضل فهو راح يقول لكم شنو بنفسه. هاي مسوين احنا عليها عرض، كنت ابيعها ب 12000، هسه ابيعها ب 10 على مود راس السنة. ومو بس هيك، فاضل عنده كل انواع المعطرات وشك وشي يتعلق بالعطور موجود عنده، وهمين راح يدليكم بالعنوان بنفسه. حسينيه، السوق الاول خلف المسبح، شارع المسقف.